إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع أعزائي، أنا شخص أحب نشر المواعظ، فهي أرقى المعارف الإنسانية لأنها علم الأرواح البشرية المتصلة برسل الله وتقريبها لكم بطريقة عقلية من عشرات المراجع المعتمدة، وهذا يقودكم للسعادة. فلنبدأ. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت. قال الحكماء: طور تفكيرك عن الله والكون والحياة والمال والناس حتى تصل للتصور الحقيقي، لأن الدماغ والنفس يشبهان الطاحونة الصخرية القديمة للحبوب، فلا تطحن معلومات خطأ مثل حجارة فستجد تراباً، أو تطحن بعراً ودمناً فيخرج روثاً، وإنما تضع قمحاً فيخرج دقيق القمح النافع للأكل. الكون كتاب كبير لم نقرأ سوى بعض حروف غلافه، وليس كل سوداء فحمة ولا كل بيضاء شحم. وهذه الأفكار والخواطر تتطور فتتحول إلى عادات يصعب التخلص منها، فالخواطر والأفكار مثل البذور لا بد من التنبه لها. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت. من الأدلة العقلية على وجود خالق الكون، أولاً دليل السببية، وهو أن كل حادث لا بد له من محدث. مثال: دخل عالم ملحد ينكر وجود الخالق إلى مكتب نيوتن عالم الفلك البريطاني، ووجد على الطاولة مجسم المجموعة الشمسية والكرة الأرضية وله ذراع تحركها، فاندهش الملحد وهو يحركها فتدور الكواكب، لأن نيوتن هو أول من صنع هذا النموذج، وسأل نيوتن: من صنع هذا المجسم؟ فتبسم نيوتن وقال: هو من صنع نفسه بنفسه. فغضب الملحد وقال: أنت تستهزئ بي، لقد صنعه شخص عبقري وأريد أن أعرفه. فتبسم نيوتن وقال: إذا كنت لا أستطيع إقناعك بأنه صنع نفسه بنفسه، فكيف تزعم أن الكون صنع نفسه بنفسه وهو أكبر؟ ثانياً دليل الإتقان، فأنت إذا دخلت منزلاً حديثاً مصمم على شكل جميل، فهناك تقسيمات في الوحدات السكنية، فهذا للضيوف وهذا للطعام وهذا للنوم، ومطلب طلاء جميل ومجهز بالخدمات، فأنت تجزم أن المشرف عليه مهندس خبير. وهكذا الكون، تجد الأزهار الجميلة وألوان الطيف والأكسجين من الأشجار والكربون من الإنسان والذكر والأنثى، ومسافة الشمس للأرض محددة، فلا تحرق ولا تجمد الأرض، والجاذبية تمسك الناس وتثبتهم على الأرض. ثالثاً دليل الفطرة، وهي أن كل المخلوقات تعرف في ذاتها عن وجود خالق للكون، حتى يقال أن الحيوانات عند الألم تنظر للسماء. سأل رجل جعفر الصادق وهو عالم دين: اخبرني عن الله. قال له جعفر: ألم تركب البحر ذات يوم؟ قال الرجل: بلى. قال جعفر: وهاجت بكم الريح عاصفة؟ قال الرجل: نعم. قال جعفر: وانقطع أملك من وسائل النجاة ومن الملاحين؟ قال الرجل: بلى، حدث هذا معي. قال جعفر: وجاء في قلبك أن هناك من يستطيع إنقاذك إن شاء الله؟ قال الرجل: هذا صحيح. قال جعفر: فذلك هو الله. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت. التعريف بصفات الله الخالق وآثارها على الكون، وبهذا يزداد الإنسان معرفة وأمان. فصفة الرب الرحيم تجد آثارها في عطف الأب والأم ومساعدة الناس لبعضهم البعض، والنسيان من الآلام النفسية وذهاب الآلام الجسدية بالإغماء أو المخدر الطبي. وصفة الله الرزاق، فذكر تعالى في كتابه المقدس أنه قدر الأرزاق في 4 أيام بينما خلق الأرض في يومين، وهي إشارة أن الثروات الطبيعية تكفل لهم بها قبل خلقهم. ولذلك يقال 80% من ثروات العالم يستثمرها 20% من العائلات الثرية، و80% من البشر يتقاسمون 20% من الثروات الطبيعية الباقية وتكفيهم. البديع المخترع، فيخلق من الطين إنسان عليه مسحة الملائكة من الجمال، ويجعل العينين أعلى الرأس مثل البرج للاستطلاع، وقبضة الإبهام مثل الكماشة، وشفتين الفم رقيقة، والأسنان منها قواطع ومنها طواحن لتسهيل إدخال الطعام، وقس على هذا غيره. الحكيم وضع الشيء في موضعه الصحيح،
فالهداية تأتي بقدر الافتقار لمن خلقنا من العدم وأمدنا بالنعم، وكبار السن يهرمون، فينشأ الأولاد لمساعدتهم ردا لجميل سابقتهم في رعايتهم. ودرجات الجنة ودركات جهنم مرتبة حسب ما كسب البشر من الخير والشر. وقال العلامة ابن القيم: صفات الله التي يوجد شيء منها في الإنسان من الحلم والعلم والحكمة والرحمة والكرم ونحوها، كلما زاد الشخص اتصاف بها كلما عظمت درجته عند الله. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم إليك أتيت. ففي الحديث الصحيح قال الرسول عليه الصلاة والسلام: إن الله تعالى خلق آدم من قبضة قبضها من جميع الأرض، فجاء بنو آدم على قدر الأرض، فجاء منهم الأحمر والأبيض والأسود، وبين ذلك والسهل والحزن والخبيث والطيب. والمعنى من البشر اللين والقاسي، والأرض الطيبة هي الخصبة، والخبيث السبخة. وهذا الخبر موجود في التوراة والإنجيل والقرآن، مع أن المنظار لم يخترع إلا قبل قرون قريبة، فهو أعظم معجزة للرسل عليهم الصلاة والسلام. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم إليك أتيت. فأراد سبحانه أن يذيقه وولده من تعب الدنيا وغمومها وهمومها وأوصابها ما يعظم به عندهم مقدار دخولهم إليها في الدار الآخرة، فإن الصد يظهر حسنه الضد. وأيضاً فإنه سبحانه أراد أمرهم ونهيهم وابتلاؤهم واختبارهم، وليست الجنة دار تكليف، فأهبطهم إلى الأرض وعرضهم بذلك لأفضل الثواب الذي لم يكن لينال بدون الأمر والنهي. وأيضاً فإنه سبحانه الملك الحق المبين، والملك هو الذي يأمر وينهى ويثيب ويعاقب ويهين ويكرم ويعز ويذل، فيجري عليهم أحكام الملك في الأرض. وأيضاً فإنه سبحانه أراد أمرهم ونهيهم وابتلاؤهم واختبارهم، وليست الجنة دار تكليف. فمن أسمائه الغفور الرحيم العفو الحليم الحافظ الرافع المعز المذل المحيي المميت الوارث الصبور. ولا بد من ظهور آثار هذه الأسماء، فاقتضت حكمته سبحانه أن ينزل آدم وذريته داراً يظهر عليهم فيها أثر أسمائه، فيغفر فيها لمن يشاء ويرحم من يشاء ويخفض من يشاء ويرفع من يشاء ويعز من يشاء ويذل من يشاء وينتقم ممن يشاء ويعطي ويمنع ويبسط. وأيضاً تؤمن قلوبهم بالغيب ما لم تراه بعيونهم، فكرامة بني آدم بسبب هذا الاختبار بالغيب بالكرة الأرضية، ولئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. أيضاً من أسباب إهباطهم للأرض ليميز الله الخبيث من الطيب، فيركمه جميعاً فيجعله في جهنم، فبهذا يفصل الأخيار من الأشرار حتى يساكنه في جنته. الصالح منهم فقط